أهلا بيكم في تاني فيديو لشرح برنامج الكلو 3D. النهاردة هشرح ازاي نظبط بيئة العمل مع شرح بعض القوائم والأدوات واحنا بنشتغل. أول حاجة هنتكلم عنها هي ازاي اتحرك في البرنامج، ازاي اقرب وابعد، ازاي احرك الباترون او المانيكان، ازاي اتحرك حواليهم عشان نشوف الهدوم او الخياطة، في حاجة مش مظبوطة، في حاجة عايزة تتعدل. الحاجات دي كلها بتحكم فيها عن طريق النافيجيشن كنترولز، أدوات التحكم في الحركة. حذير، الفيديو ده ممكن يبقى طويل شوية، فمبدئيا كده روحوا حضروا فنجان القهوة بتاعكم، صحصحوا كده عشان الفيديو هيبقى مليان معلومات. لو دخلت في دماغكم صح كل اللي جاي هيبقى سهل وهيحتاج مجهود أقل بكتير في الشغل اللي جاي. لما حد فينا بيجي يشتغل بينظف مكتبه، بيظبط أدواته، بيحط الأدوات قريبة من إيده عشان يقدر يوصلها بسهولة وهو بيشتغل. ده بالظبط اللي احنا هنعمله في البرنامج. أول ما نفتح البرنامج هنلاقيه بالمنظر ده. هنختار من فوق قائمة Setting وهنختار منها اليوزر سيتنج. اول حاجه هتقابلني في اليوزر سيتنج هي الجرافيك اوبشنز. الجرافيك اوبشنز الاوبشنات اللي فيها احنا مش هنغيرها الا لو حد فيكو ابتدى ال 3D ويندو يظهر فيها الجرافيكس بتهنج جدا، الدنيا عنده مش مظبوطه تماما، ممكن نبتدي نيجي نقلل الجرافيك في البرنامج. لكن غير كده احنا مش هنيجي جنبها تماما، هي مظبوطه زي ما هي وكويسه على كده. اول حاجه في الفيو كنترولز، فاكرين النافيجيشن كنترولز اللي انا قلتلكوا عليها في اول الفيديو؟ احنا هنا هنختار ازاي نتحكم فيهم نستخدمهم، اللي هما البان والزوم والروتيت. هما دول. بالنسبه للبان هي مظبوطه على زرار الماوس اللي في النص، اللي هي العجله الدواره، عجله الماوس اللي في النص. مجرد ما ادوس عليها واسحب هيسحب معايا الشاشه زي كده، سواء ال 2D او ال 3D. اما الزوم هي مظبوطة برضو على العجلة الدوارة، بس هنا مش بدوس على العجلة، انا بلف العجلة في اتجاهي او اتجاه الكمبيوتر. وهنا الاوبشن ده بيقدر يتحكم لي في اختيار الاتجاه. يعني لو مثلا اخترت باكورد زي ما هو مختاره كده وجيت اجرب، الاقي كل ما احرك العجلة اتجاهي بتقرب، العكس صحيح، كل ما احركها اتجاه الكمبيوتر بتبعد. لو غيرت الاوبشن ده هيحصل العكس. حاجة مش مهمة قوي، بس هو اوبشن حطوه عشان المستخدم اللي هو احنا نشوف ايه هيريحنا واسهل لنا، خصوصا ان في حاجات ممكن من كتر تفاصيلها نقعد نعملها بالخمس او 6 ساعات. لازم تكون مظبط حاجات اللي تريحك وانت بتشتغل. اما بالنسبة للروتيت ملوش استخدام الا في ال 3D ويندو. ليه بقى؟ لان ال 3D اصلا عبارة عن 3 dimensions، يعني 3 اتجاهات، الطول والعرض والعمق، اللي هما الاكس والواي والزد. يعني ممكن الف مثلا حوالين المانيكان 360 درجة، لكن ال 2D عبارة عن 2 dimensions، يعني اتجاهين بس، الطول والعرض، مفيش عمق. والروتيت معمول باي ديفولت هنا، او معمول يعني البرنامج مظبطه تلقائي على زرار الماوس اليمين، بس هندوس عليه ونلف. لو دوسنا عليه وسبناه مش هيلف، هيطلع لي البوب اب منيو اللي فيها الاوبشنات الخاصة بال 3D ويندو. هنعرف كل حاجة فيها برضو، بس خلينا عارفين دلوقتي ان زرار الماوس اليمين لو دوست وسبت هيفتح لي القائمة دي، لو دوست وفضلت دايسة ولفيت حوالين المانيكان هيلف في كل الاتجاهات زي كده مثلا. خلوا بالكوا في فوق بقى خالص كده، هنا في الريجولار ماوس، ده الماوس العادي بتاعنا كلنا. الاوبشنات التانية دي في منها ال 3D ماكس والمايا والاكس بان والواكم بان، عشان لو حد اوريدي متعود على اختصارات اي برنامج من دول او بيشتغل بيهم، فممكن يكون بالنسبة له طرق الحركة في البرامج دي اسهل له، عشان ما يتلخبطش ممكن يختارهم ويتحرك بيهم في البرنامج هنا برضو. أما بالنسبة للناس اللي شغالة بالإكس بان أو الواكم بان، ده للناس اللي بتتعامل مع جرافيك تابلت، فده طبعا هيبقى على حسب كل واحد الموديل بتاعه. فيه اوبشن لعجلة الماوس اللي في النص. جربوا شوفوا هترتاحوا مع الموضوع ولا هتحبوا تفضلوا الماوس أو التراك باد بتاع اللابتوب. لكن لو لأ، فاحنا هنشتغل بالماوس العادي جدا. طب لو حد مش شغال بالماوس وشغال بالتراك باد بتاع اللابتوب، هنا هنعمل ايه؟ هنا هنعدل زي ما احنا حابين في الثلاث اوامر دول، نختار ايه اللي ممكن يكون اسهل. ممكن يكون اسهل لنا مثلا البان، بما ان مفيش عجلة ماوس مثلا ممكن نختار الت مع كليك يمين مثلا. يعني انتوا ظبطوا الاعدادات على حسب ما انتوا هترتاحوا، لان زي ما بقول لكم في مشاريع ممكن تطول معاكم، فطبعا طرق الراحة هتبقى مهمة جدا. بقى بالنسبة للشورت كاتس، الشورت كاتس يعني الاختصارات، هشرحها سريعا مع اني بفضل ان احنا نسيبها زي ما هي، بس عموما عشان لو حد قرر يغير فيها يبقى عارف منين. الشورت كاتس عموما هي اختصارات بتسهل علينا الوصول للأوامر والأدوات. مجرد ما ندوس على زراير الكيبورد، لو عايزة مثلا اغيرها بكل بساطة هدوس على الأمر اللي عايزة اغيره وادوس الزرار اللي عايزاه يكون مسؤول عن الأمر ده. لو مش موجود كاختصار لحاجة تانية هيتغير حالا، ولو موجود هيقولك زي ما بيقول كده دلوقتي ان ده موجود قبل كده نحب نبدله،
ونمسح التاني ولا لا. انت تختار زي ما تحب، بس احنا عموما هنسيبهم زي ما هو عشان ما نتلخبطش واحنا بنشتغل في اللي جاي. وصلنا لمكاني المفضل او اول مكان بفتحه في اي برنامج بشتغل فيه، الانترفيس. مثلا اول امر هنا بيقول اليونت سيستم. انا مثلا بحب اشتغل بالسنتيمتر، لو بتحبوا انتوا تشتغل بالمليمتر او الانش فده حاجه ترجع لكم، انتوا حرين اختار اللي يناسبكم. تمام. هنا الاوبشنين دول مش هنغير فيهم، هما بيتكلموا عن العملة والكلام ده لو اشترينا حاجة جوه البرنامج. تحت هنا بقى الحتة دي مهمة جدا بالنسبة لي أنا شخصيا، يعني ال 3D toolbar، يعني المكان ده مكان شريط الأدوات ال 3D ده في الفرجنات القديمة من قديم الأزل كانت بتنزل فوق، وانا اتعودت عليها فوق. هما محاولة منهم يوسعوا حجم الشاشة اللي بنشتغل فيها، يعني سابوا اوبشن ان احنا نحطها على جنب او تحت او كده. شوفوا انتوا هتفضلوها تبقى موجودة فين او تحبوها موجودة فين. طبعا توب يعني فوق، ليفت يعني شمال، رايت يعني يمين، بوتوم يعني تحت. تمام. نفس الكلام لل 2D toolbar اللي هو الادوات دي بس بتاعت ال 2G، نفس الحكاية بالظبط بينطبق عليها. بالنسبة لأدوات الريندر هي برضو نفس الكلام، يعني لو انتوا حبيتوا الأدوات كلها تبقى يمين شمال فوق تحت أكيد هتحبوا نفس الأدوات في الريندر. لسه هنتعلم الريندر بعد كده. وفي هنا اوبشن الجروب تول. الجروب تول دي ما كانتش موجودة قبل كده، وانا شخصيا رأي شخصي بحت يعني ما بحبهاش نهائيا نهائيا. تعالوا نشوف الاول هم معلمين عليها انها تبقى معمولة جروب. تعالوا نشوف بتبقى عاملة ازاي. يعني مثلا انا برسم الباترون وعايزة احط تفاصيل، لو عاملين الادوات جروب زي كده عشان اوصل للاداة اللي انا عايزاها هضيع عمري كله وانا بعمل كليك وادخل على القائمة واختار الاداة اللي انا عايزاها وهكذا. فرهضة اوفر، خصوصا لو شغالين على حاجة مليانة تفاصيل ومش حافظة كل الاختصارات بتاعت ادوات البرنامج. لكن تعالوا هنا لو مش عاملاها في جروب وكل اداة لوحدها، تخيلوا مثلا كل الادوات دي كانت جوه مجموعه واحده، طبعا الوصول ليهم كده اسهل بكتير وهم كلهم قدامي او كل واحد على حسب ما يحب. يعني ده راي شخصي بحت. النظام ده بحبه، بس هو فيه عيب واحد بس، انه بياخد شويه من مساحه العمل، في ادوات هتختفي. بس لو فاكرين المره اللي فاتت قلنا ايه، بنقدر نتحكم في النوافذ بتاعه البرنامج بسهوله. يعني ممكن بكل سهوله اسحب دول كده، احطهم كده بسهوله يبقوا كلهم قدامي وانا شغاله، اختارهم بسهوله وانا شغاله. بس طبعا لو انتوا حابين تكبروا مساحة العمل وتحطوا الأدوات مع بعض خلوا جروب تول نتعلم قدامها اون. تمام. لكن هرجع واقول لكم تاني دي تفضيلات شخصية بحتة، اللي بيحبها زي ما هي هو حر. انا بشرح لكم كل حاجة عشان ما يبقاش في حاجة مش عارفينها، من اللي ملوش اهمية كبيرة للي ليه اهمية كمان، عشان لو حد حرفيا زيرو يقدر يخلص الكورس وهو فاهم حتى واجهة البرنامج والاعدادات بتاعتها بيتحكموا فيها ازاي. تمام. هنا الخط والألوان. الخط أعتقد كويس ومقروء تمام، كل ده مش هنغيره زي ما هو حلو. نيجي لل 3D. أول حاجة ظهرت لي فيه المش. هقول لكم اختصار سريع كده عشان لو حد فيكم ما اشتغلش 3D قبل كده، وهي مش هتهم الناس اللي شغالة في مصانع وعايزة تطلع باترون وخلاص، هتهم أكتر الناس اللي عايزة تكمل في مجال ال 3D أو يهموا ريندر نضيف. برامج ال 3D عموما بتقرا الموديلات كلها على إنها مش يعني شبكة مكونة من نقط اسمها vertices، والخطوط اللي بتوصل بين النقط دي اسمها edges، والأشكال اللي بتتكون في النص بتبقى اسمها faces. يعني ايه؟ يعني مثلا بصوا المش هنا معايا هو عاملها هنا على triangle يعني مثلثات. تعالوا بصوا المش هنا في ال 2D وال 3D، هنا المش معمولة مثلثات، يعني كل 3 نقط نتوصل بيهم ب3 خطوط في النص في مثلث. ده ما بيبقاش احسن حاجة، ولو هنبعته البرنامج 3D تاني نكمل عليه شغل هنحتاج نشتغل عليه كتير قوي عشان نحوله كواد اللي هو زي مربع كده، يعني 4 نقط. تمام، شكل رباعي عشان الريندر بتاعها يبقى احسن. الريندر ده يعني طريقة اظهار الحاجة تكون شكلها حقيقية جدا. تمام. فانا بحب اعلمه على كواد من الاول. احنا ممكن نخليه تراينجل زي ما هو، وفي الاخر خالص بعد ما نخلص المشروع بتاعنا من البروبابيلتي اديتور اللي احنا اتكلمنا عليه قبل كده المره اللي فاتت ممكن نحولها كواد في الاخر خالص بعد ما نخلص خالص. بس انا شخصيا بحبه من قبل ما اشتغل بيكونوا كواد، يعني برضو دي حاجه ترجع لكم انتوا. بس بصوا هنا مثلا لو اخترتها كواد هيقولي ايه، هيقولي مش هنرسم كواد الا لما البرنامج يعيد التشغيل. بس مش لازم اقفله حالا وافتحه، لا مش في ساعتها، ممكن بكل سهوله اخلص الشغل اللي في ايدي لو أنا بشتغل وبعد كده اقفل البرنامج، ولما افتحه المره الجايه هيبتدي يخلي لي كل الحاجات التانية كواد او اللي هي اشكال رباعيه. تمام. الاوبشن ده اسمه الجزمو. احنا هنسيبه زي ما هو، لان لو غيرناه هحتاج اغير اختصارات حاجات كتير وهنتلخبط. بس تعالوا نعرف ايه هو الجزمو ده اصلا. بصوا كده، هي عبارة عن أداة بتخليني أحرك أي حاجة في ال 3D window. يعني مثلا هنا عملت select
او اخترت الجزء ده كده، اقدر احركه لفوق حسب الاسهم اللي انتوا شايفينها دي. هنا اقدر احركه لتحت، ممكن اخده يمين، ممكن اخده شمال بالشكل ده. ممكن اقدر كمان اقربه مني او ابعده عني، بس هيبقى بيقرب وبيبعد عن المانيكان كمان. تمام. ممكن الفه حوالين نفسه، عايزاه يبقى على اليمين يبقى على الشمال وهكذا. الجزمة دي هي اللي بتخليني اقدر اتحكم في اي حاجة جوه نافيزيت ال 3D ويندو. تمام. طبعا زي ما اتكلمنا على 3D، في 2D تحتيها اهو. اول حاجة فيها حاجة اسمها البارتيكل ديستانس، هو عملها لي هنا على 20 ملم. يعني ايه القيمة دي؟ كل ما بتقل، يعني كل ما بقللها عن 20، جودة الهدوم او شكلها بيبقى احلى بكتير، التفاصيل بتبقى اوضح وانضف. بس المشكلة ان الجهاز ساعتها بيتقل جدا جدا جدا، فالافضل ان احنا نسيبها زي ما هي على 20. لما نخلص خالص بكل التفاصيل بكل حاجة، ممكن من بروبرتي اديتور برضو اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده واحنا لسه هنتكلم عنه تاني دلوقتي، ممكن نخليها في الاخر خالص على 5، ودي قيمة حلوة جدا، هتبين التفاصيل نضيفة جدا وحلوة جدا. بس احنا هنخليها على 20 زي ما هي. انا بس حبيت افهمكم هي ايه. باقي الاوبشنز دي هنسيبها زي ما هي. لو جينا على اذر هنلاقي البلوتر، دي حاجة خاصة بالناس اللي بتشتغل في مصانع مثلا وهتصدر الباترون لبلوتر معين علشان تطبعه وتنفذه وتشتغل بيه. كل بلوتر ليه الاعدادات الخاصة بيه، فمش هنتكلم عليها دي الا لو حد طلبها. تمام. في هنا الديفولت فايلز بيتكلم عن الفايلات اللي هيتعمل لها سيف فين وتفاصيل ملهاش أهمية ان احنا نلعب فيها دلوقتي. احنا ممكن مع كل مشروع واحنا بنعمل له سيف بنفسنا في المكان اللي يعجبنا، فمش مهم قوي دول. الكلوب اي بي اي والكلوست. الكلوست ده احنا ممكن ندخل عليه، هو موقع بيخلينا نقدر نعمل ريندر في الموقع ده نفسه، او ممكن نشتري حاجات نبيع حاجات وهكذا. بس هو هنا في البرنامج ليه علاقة شوية بالحاجات اللي احنا اشتريناها من على الكلوست ده نفسه. ما اعتقدش ان احنا هنلعب فيه اصلا يعني. خلينا نركز بقى شوية في اللي جاي. خلينا نتكلم بقى على الجزء بتاع اللايبراري. اول حاجة فيها هنلاقيها اسمها الجارمنت. الجارمنت يعني الهدوم. لو دوسنا عليها هي اصلا بتبقى مفتوحة، بس احنا اي حاجة هنا في النافذة دي لو دوسنا عليها مرتين هتتفتح لي تحت. تمام. هو هنا مديني قطعتين جاهزين مع البرنامج، تي شيرت رجالي وتي شيرت بناتي. تمام. الفيميل طبعا يعني بناتي والميل يعني رجالي. يعني مثلا التيشيرت الرجالي الجاهز ده انا مش رسماه، انا بس لبستهوله وغيرت لونه وحطيت النسخ. لو عايزه اطلعه بكل سهوله بسحبه او بدوس دوستين عليه. هنا بيسألني تحبي تفتحيه بدل اللي انت شغاله عليه ولا تضيفيه معاه. لو دوست اوبن يعني افتحه بدل اللي انا شغاله عليه، يمسح لي كل اللي انا عاملاه. تمام. واد هيضيفهم مع بعض زي كده. لو عملنا اوبن فتح ولغى اللي انا كنت شغاله عليه وما فيهاش رجوع تاني لو انا مش عامله سيف، فخلوا بالكم من الحته دي. لكن لو عملنا اد او اضافه هيقول لي الاكس والواي والزد، يعني الاتجاهات دي عايزاه قد ايه من نقطه البدايه، سواء في الطول في العرض في العمق، يعني عايزاه جنب التيشيرت بالظبط ولا عليه ولا عايزاه وراه ولا قدامه ولا فوقيه ولا تحتيه وهكذا. تمام. ممكن نسيبها زي ما هي وندوس اوكي، وبعد كده نبقى نغير الاتجاهات بنفسنا بالجزم اللي احنا لسه متكلمين عليه. بصوا اتضاف عليه كده ازاي، اتضاف عليه وما شاليش اللي انا كنت شغاله بيه. بعدها في قائمة الافاتار. بصوا في اوبشن جديد منزلش غير في النسخة اللي معانا دي اللي هي V7، هو المثلث ده. هم عاملينه لسهولة الاختيار، بس هو الموضوع كده كده سهل اصلا. ممكن ندوس على المثلث ده هيفتح لي الفولدرات الفرعية تحت قائمة الافاتار، او بكل سهولة ممكن ادوس على الافاتار مرتين يظهر لي الفولدرات الفرعية بتاعتها دي كلها تحت. تمام. هنا البرنامج بيكون نازل معاه مانيكانين بنات ومانيكانين ولاد ومانيكانين اطفال. بالمناسبة المانيكان هنا اسمه افاتار، فلما اقول افاتار بعد كده ابقوا عارفين ان انا قصدي على المانيكان. المهم لو فتحنا افاتار الفيميل 2 مثلا، مجرد ما اقف عليها كده بيظهر لي شكلها بكل الاتجاهات بتاعتها. كل افاتار بنفتحه بيكون ليه اوبشنات كتير خاصة بيه هو بس، زي مثلا رينجمنت. هقول لكم دي اهميتها ايه. بصوا كده البنتين دول دي اللي لسه فاتحينها وليها arrangement فايل موجود في البرنامج نفسه. تمام. والبنت التانية دي ملهاش، انا جايباها من بره. مثلا لو جيت من هنا وقلت له اظهر لي الارينجمنت من الحتة دي، هيطلع لي النقاط الزرقاء دي. هو بيبقى حاططها زي حساسات كده عشان يعرف مكان الرجل والايد صدر والظهر وهكذا. فلو مثلا برسم باترون زي ده وقلت له حطهولي هنا، بصوا اهميتها ايه. القمر ده عشان الفه على التانية لازم اثبته بدبابيس والفه بايدي، عشان لما اقول له خيطه يخيطه حوالين وسطها ما يقعش على الارض،
لانه لازم يكون ماسك في حاجه، ان ده كانه قماش حقيقي بالظبط، ماسكاه واول ما اقول له وريني القماش هيعمل ايه، فلو مش ماسك في حاجه هيقع على الارض. تمام، فعشان ما يقعش على الارض لازم يبقى ماسك على وسطها. بصوا دي ماسك على وسطها بكل سهوله لانه عارف وسطها فين، لكن دي علشان البرنامج مش عارفها، ملهاش arrangement point زي الفايل اللي انا لسه موريهولكوا، فهو مش عارفها مش فاهمها، لازم الفه انا بايديا حواليها. فطبعا الارينجمنت بوينتس دي مهمه جدا لانها بتسهل عليا الشغل بطريقه كبيره جدا. بس الخبر الحلو ان كل الافاتارات اللي موجوده مسبقا على البرنامج ليها ارينجمنت خاص بيها والبرنامج عارفها، فاحنا مش هنتعب معاهم نهائيا. انا بقول عشان لو حد هيجيب افاتار من بره يبقى عارف ان هو يعمل له ارينجمنت فايل علشان يقدر يتحرك عليه بسهوله. لاحظوا دي بقى قبل ما نكمل، الفولدر لما يكون تحتيه نقطتين كده بيكون عشان نرجع خطوة لورا بالشكل ده. تحت هنا بقى في الهير او شعر المانيكان، هما مدين لك شعرين بس او باروكتين يعني تختار بينهم. الموشن ده يعني الحركة، هنفهمها اكتر لما نيجي نحرك المانيكان ونعمل له عروض ازياء على البرنامج. هنا البوز ده يعني الوضع اللي الافاتار بياخده بيقف بيه واقفة ازاي. هو هنا في بوزات برضو معينة البرنامج سايبها لنا واحنا ممكن نغير فيها بعدين، هقول لكم ازاي. تمام، بس طبعا يفضل واحنا بنشتغل في الاول خالص نخليه على وضع حرف الاي او حرف التي علشان نعرف نخيط عليهم الهدوم بسهولة، يعني تبقى رجليهم واضحة وايديهم واضحة عشان نعرف نخيط بسهولة. وفي هنا الشوز اللي هو الأحذية، هما هنا برضو حاطين اوبشنين بس، شوز رياضي وشوز بكعب، وهنعرف بعدين برضو ازاي نعمل شوزات جديدة بنفسنا ونضيفها في البرنامج. هنا قائمة السايز دي حاجة جديدة بقالها كذا فيرجن كده، كذا نسخة بتنزل. الأول كنا بنتعذب علشان نغير حجم الأفاتار. لو فتحناه هنا هنلاقي كذا نوع مقسمهم هو الفولدرات، يعني مثلا أول واحد الكلو هو اللي عامله للأجسام الحوامل، يعني سواء رفيعة وحامل أو تخينة وحامل، يدوسوا عليهم واحد واحد وشوفوهم عاملين ازاي. يعني لو حد بيعمل مثلا حاجة تصميم ليه علاقة بالحوامل، الفولدر ده مقاسات هتريح. الباقي دول جداول مقاسات للأجسام الصغيرة والأجسام البلس سايز المليانة. الأول الناس كانت بتشتريهم من ألفالون، ده موقع بيقدم جداول مقاسات، الناس كانت الأول بتشتريهم من على الموقع ده. تمام، بس الكلو بقاله كذا فيرجن منزلهم. لو عايزين جداول المقاسات دي اهي هسيب لكم لينكها تحت الفيديو، ادخلوا اتفرجوا عليها شويه وجربوا انتوا. هنا يعني دي كل المقاسات، انتوا ممكن تدخلوا في فولدر وتدوسوا على المقاسات وتشوفوا هي عامله ازاي. في منها حاجات كيرفي، في حاجات رفيعه، في حاجات تخينه ما فيهاش كيرفات وهكذا. يعني مثلا في حاجات مليانه وكيرفي وفي حاجات مليانه وفلات، فانتوا تدخلوا اتفرجوا عليهم كلهم وشوفوهم عشان ما نطولش وقت الفيديو على الفاضي. في هنا بعدها التكتشر، وهم هنا حاطين فيه فايلين برضو، فايل فيه البنت بتلبس اندروير والفايل التاني البنت فيه قلعة خالص. احنا هنخلينا طبعا في المحترمة اللي لابسة، بس التاني ليه لازمة برضو. يعني لو مثلا حد شغال في اللانجري مثلا مش عايز يبين لون الاندروير تحت الهدوم فبيختاروا، يعني على حسب كل واحد واختياراته يعني. دي كانت البنت. الولد والطفل نفس الكلام بالظبط، ادخلوا وافتحوا وجربوا وشوفوا وحاولوا تاخدوا على البرنامج. في حاجة أخيرة بس هنا، هي حاجة جديدة بس كانت موجودة بقالها فيرجنين مثلا، وحاجة لسه جديدة طازة في الفيرجن دي. تمام، لو دوسنا على البنت دي اسمها فيفي الأول. تمام، كان في فيفي ومارا وكان في كذا افاتار، بس كان بينزل كل افاتار لوحده. يعني احنا اخترنا فيفي بتنزل فيفي، لو اخترت مارا فيفي هتروح ومارا هتقف مثلا يعني، او هحطهم الاتنين مع بعض. يعني كان بيعامل كل واحدة فيهم على انها واحدة لوحدها. لكن دلوقتي الاوبشن اللي بقاله كذا فيرجنين، مثلا لو دوسنا على فيفي كده مثلا في البروبرتي اديتور تحت هنلاقي العلامه دي. يعني هو مثلا لو تلاحظوا هنا كاتب لي فيفي، احنا هنا ممكن نجيب كالي. بصي كل ما هندوس على اسم واحده هيجيب لي شكلها في نفس الافاتار اللي انا فاتحاه من غير ما يفتح لي واحد جديد. دي الحاجه اللي موجوده بقالها فيرجنين. الحاجه الجديده بقى، شايفين الايكون دي اللي مرسوم عليها علامه الراس دي؟ هتفتح لي البتاع ده اللي منه بقدر اختار لون شعرها من الالوان دي، او اختار لون على مزاجي مثلا من هنا، والسكان او هو لون البشره برضو من الالوان دي، او اختار بمزاجي. الاندروير برضو من هنا، وفي الاي براوز اللي هو الحواجب، واللبس اللي هي لون الشفايف. تمام، والله شكلها عسولة دلوقتي. المهم طبعا وانا بختار هنا في اوبشن الاي دروبر، يعني لو دوست عليها هنا وعايزه مثلا اخلي شعرها قريب من اللون اللبس اللي هي لابساه، مثلا لو انا عامله فستان معين عايزه اخلي شعرها حاجه مختلفه شويه حاجه كده، اخد الاي دروبر دي وادوس بيها على اي مكان، اخد اللون اللي انا عايزاه وينزل لي على طول، وهكذا.
هنا بقى تحت الافاتار هنلاقي الهانجر او الشماعات، نفس الكلام، هندوس عليها دوستين هتظهر لي كل الشماعات تحت. مجرد ما هلف عليها كده بالماوس هيظهر لي كل اشكالها، واختارها لو انا عايزه اعرض الهدوم على شماعه بدل بني ادم مثلا، او بدل مانيكان مثلا. تمام. لاحظوا بقى العلامه دي لو عايزه اغير طريقه العرض بالشكل ده، والعلامة دي لو ضفت حاجة مثلا على البرنامج بس لسه ما ظهرتش بدوس هنا حاجة زي ريفرش كده، يعني بتظهرها لي على طول. هنا بقى القائمة اللي هنستخدمها كتير جدا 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 جدا، قائمة الفابريك. الفابريك دي اللي هي الأقمشة. طبعا طول ما احنا بنشتغل هنختار منها، لان هنشوف بعدين انهم مش حاطين القماش مجرد شكل وخلاص، لا، الشكل والخصائص ووزن القماشة، انسيابيته، ودي حاجة من اعظم الحاجات اللي ضافوها السنين اللي فاتت. يعني الأول كنا بندور كتير ومش بنلاقي بسهولة قماش صورته جودتها حلوة. دلوقتي الموضوع أسهل، نفس طريقة البرنامج، مجرد ما نعدي على أي قماش بالماوس كده هيجيب لي شكله، تفاصيله، ووزنه، منسوج ولا لأ، وهكذا. من هنا بعرف درجة انسيابيته، يعني لو بعمل مثلا موديل عايزة له قماش انسيابيته عالية زي الحرير بختار مثلا حرير. لو عايزة أعمل كم منفوش مثلا وواقف وماسك نفسه كده هحتاج خامة تقيلة، فبرضه من الشكل ده بيبين لي ايه هي الخامات اللي تقيلة اللي ما تبقاش واقعة مني كده. تمام. كل ده بيعرفولي من قبل حتى ما اختار القماشة او انزلها في بيئة العمل بتاعتي. طبعا الأقمشة هنا منزل لي فرايتي كبيرة جدا او تنوع فظيع جدا، يعني من اول القطن للحرير للفلفت اللي هو القطيفة. في اختيارات متنوعة وحلوة جدا، في حرير وفي صوف وفي اقطان وفي فرو وفي جلد. تمام. بعدها هنا هنلاقي الهاردوير اند تريمز، هنلاقيها متقسمة ل3 أجزاء. أول حاجة البوتون والبوتون هول، تاني حاجة الزبر، تالت حاجة الجرافيك. نفتح الأول البوتون والبوتون هول. يعني ايه بوتون؟ يعني الزرار. بوتون هول هي العروة. هنلاقي أول حاجة البوتون مثلا دي فيها كل أشكال الزراير اللي في البرنامج، معاها أشكال ستراس زي دول. وفي البوتون هول دي العراوي، دي كل أشكالهم. تمام. وكل حاجة من الحاجات دي مجرد ما بختارها في بيئة العمل ممكن من البروبرتي اديتور اتحكم في مقاسها ولونها وخامتها وكل حاجة. بعدها هنا في الجرافيك، هو مش ضايف لي هنا حاجة غير لوجو الكلو نفسه، سايبها لشغلنا احنا بقى. بس هي عبارة عن ايه؟ هي عبارة عن صور بنخليها مثلا برنتات او تطريزات وهكذا، فهو سايبها لي بقى انا حسب شغلي انا. تمام. بعدها في السوستة، هندخل في السوستة هنلاقيها متقسمة. أول حاجة الستوبر، ده الجزء اللي بيبقى في آخر السوستة، دي أشكاله انتوا أكيد عارفينها. في بعد كده البولر اللي هو السحاب اللي بسحب منه السوستة، برضو مجرد ما أعدي عليه بيوريني أشكاله وتفاصيله. بعدها في سلايدر، دي اللي بتمشي على أسنان السوستة اللي بيتعلق فيها السحابة وبسحب بيها. تمام. دي برضو أشكالها. ودي اشكال الحته اللي فوق بتبقى في اول السوسته، اللي بتبقى في اخر السوسته برضو دي اشكالهم، وهم مفتوحين وهم مقفولين. بعدها في التيب، الشريط المتركب عليه سنان السوسته، ده بيبقى ليه اشكال كتير برضو. بصوا مثلا طريقه النسيج هنا مثلا عامله ازاي، واشكال سنان السوسته كمان نفسها وانواعها، برضو كل ده اقدر اتحكم فيه، سواء بلاستيك، معدن، ممكن اخليه اي خامه انا عايزاه. بعدها هنا هنلاقي الماتيريال، لو دوسنا عليها هيجيب لي السبستانس ده مجموعة برامج تانية خالص، بس هما هنا مثلا بنتكلم على السبستانس منتور، ده متخصص في الخامات، بس هنا بيوصلنا لموقع السبستانس. هو سايب لي كذا خامة كده، عموما لو عايزة استخدمهم بعد كده هدخل على السبستانس نفسه الموقع بتاعه، في خامات كتير جدا، في منها بشتريه وفي منها فري، ممكن نبقى ننزل منه حاجات فري ونشوف برضو ازاي نستخدمها. واخر حاجة خالص هنا هي الستيج يعني مسرح، ده غالبا هنحتاجه لو هنعمل عرض ازياء نحرك الافاتار بالهدوم فيه، موضوع ممتع قوي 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 حقيقي، هتحبوه جدا ان شاء الله. دي قائمة لايبراري او المكتبة، يعني لو جينا فوق هنا كده هنلاقي الحاجات دي، يهمنا منها زرار البلاس ده، شايفينه ده؟ لو في فولدر عندي مثلا على الجهاز بستخدم منه خامات كتير او بحتاج افتحه كتير، بدل كل شوية ادخل قائمة فايل واوبن او افتحه وافضل افتح فولدر جوه فولدر، لا، بكل سهولة انا ممكن بالبلاس دي ادوس كده اختاره من على الكمبيوتر عندي، هينزل لي على البرنامج، فهيبقى موجود قدامي على طول، اخد منه الحاجة بسهولة في ثواني. تمام.
بعدها شايفين قائمة الهيستوري، ادينا عليها سريعا المرة اللي فاتت. هي فيها حاجة شبه الفوتوشوب شوية لو حد اشتغل عليه قبل كده. لو هتاخدوا بالكم هي بتسجل كل خطوة بناخدها، حتى لو عملت سيلكت، يعني حتى لو اخترت النقطة او اخترت خط، شايفين بتسجلها، بتسجل كل حاجة احنا بنعملها حرفيا. فلو نفرض مثلا في ديزاين حلو جدا او عاجبني قوي انا عملته وعايزة اجرب فيه فكرة ومش متأكدة هتبقى حلوة ولا لا، انا لو قعدت اعمل ممكن معرفش ارجع الخطوات دي كلها تاني. فبكل سهولة بدوس على العلامة دي واقول له احفظ لي الشكل النهائي ده عشان انا ممكن ارجع له تاني. انتوا لو تلاحظوا اهو عمل له صورة اهو كده، اقدر ارجع له تاني بكل سهولة بعد ما اخلص وما عجبنيش مثلا اللي انا عملته. نيجي بقى لقائمة الموديولار كونفيجوريتور. دي حاجات معمولة جاهزة محطوطة على البرنامج. يعني مثلا لو دوسنا هنا مان الراجل هنلاقي فيه جاكيت، تي شيرت بولو، تي شيرت عادي، شيرت عادي او شميز عادي، فرنش كوت اللي هو البالطو. واخترنا اي حاجه منهم وكملنا من الاوبشنات اللي تحت دي اللي بتظهر لك، دي حاجه جاهزه بالنسبه لنا. هتبقى وظيفتها ان احنا بدل حاجه اوريدي معموله وجاهزه ممكن نجيبها ونعدل عليها ونطلع حاجات مختلفه بعد كده. تمام، انتوا بس لو تلاحظوا ان احنا لما بنختارهم بيجي لي في ال2 دي الباترون بتاعهم بينزل لي على طول، وبينزل لي حواليه اطار كده او ظل غامق عشان نعرف ان ده كان قالب جاهز من على البرنامج. تمام، ممكن نشيل الشكل ده بعد كده. يعني نيجي بقى للناحية التانية، احنا اتكلمنا عنها قبل كده سريعا. قلنا ان الاوبجكت براوزر ده بيتكون من عدة تابات فيها كل حاجة بنشتغل بيها في البرنامج. يعني مثلا تعالوا ناخدهم بالترتيب. اول تاب ده شايفين الشرط دي، التاب ده فيه كل حاجة ليها علاقة بالشغل اللي انا عاملاه، يعني كل خط كل نقطة موجود باسم لوحدها، كل تفصيلة سواء في ال2 دي او اللي هو الباترون او في 3 دي والمانيكان وكده. حتى مثلا environment هنا لو تشوفوها، الانفايرومنت يعني البيئة العامة اللي في البرنامج، يعني هنلاقي فيها مثلا حتى الكاميرا اللي جايبه لي كادر المانيكان، حتى الإضاءة الافتراضية اللي موجودة، بيبقى فيه ساعات كمان الويند او الرياح او المروحة اللي ممكن تحرك لي الهدوم بشكل معين، ده هنلاقيه هنا. احنا كنا بنستخدمه زمان كتير علشان لو في مثلا مشروع فيه تفاصيل كتير جدا جدا وانا عايزة اعمل سيلكت لخط معين ومش عارفه اوصل له، ممكن اجيبه من هنا. بس دلوقتي بقى فيه اوبشنات كتير جدا وادوات تسهل عليا الشغل ده، فمش هنحتاج المكان ده كتير اصلا يعني. بعدها هنا في التاب الخاص بالقماش، القماش اللي انا فتحته من هناك. تمام، واقدر اضيف قماش تاني من عندي من على الجهاز من هنا. لو تلاحظوا زي ما قلنا المره اللي فاتت، كل حاجه بدوس عليها هنا بيظهر لي اوبشناتها تحت في البروبرتي اديتور. تمام، لو القماش ده دوست عليه تحت في البروبرتي اديتور هيقول لي اقدر اتحكم في لونه، في شكله، في انسيابيته كمان. يعني لو عايزه مثلا شكل الحرير بس يكون واقف وماسك نفسه، ممكن اقدر اعمل كده عادي جدا. ده التاب بتاع الجرافيك، احنا اتكلمنا عنها من شويه، قلنا الكلو مش ضايف غير اللوجو بتاعه. بس بصوا هنا انا عشان ضايفه النسر كصوره هتطبع اوتوماتيك ضافه لوحده هنا في الجرافيك المستخدم. هنلاقي هنا اي صوره سواء هعملها برنت او هعملها تطريز، اي حاجه انا مستخدماها في التصميم بتاعي هو بيضيفها هنا اوتوماتيك. ليه؟ عشان اقدر ادوس عليها هنا واتحكم فيها من تحت، اقدر اتحكم فيها بكل حاجه. بعدها هنا في الزراير، لو دوست عليه من تحت هنا هقدر اتحكم في لونه، في شكله، في سمكه. ممكن اخليه حتى قد التيشيرت اللي انا رسماه نفسه عادي جدا. ممكن اغير الخامه بتاعته، ممكن يبقى بلاستيك، معدن، ممكن يبقى قماش، حتى ممكن يبقى اي حاجه. بعد كده العراوي دي كل اوبشناتها برضو. بعد كده بقى في هنا الاضافه المميزه جدا جدا اللي خلت اسهل علينا نطلع الهدوم شكلها حقيقي اكتر، اللي هي التوب ستيتش. دي خياطات او غرز. بصوا كده بتبقى مثلا، يعني مثلا التيشيرت الطبيعي ما بيكونش كده، بيكون معمول له اورليه مثلا من تحت، او باين من بره خياطتين او غرزتين كده متوازيين. ممكن من جوه يبقى شكل غرزة الاوفر مثلا، لو عملت لهم هيكون شكله واقعي اكتر. دي الاداة بقى بتاعته اللي هي التوب ستيتش او الغرز دي. يعني شايفينها لو دوست عليها كده وقلت له الخط ده عايزاله غرز او خياطة خارجية، من هنا بقى اتضافت. تمام، بصوا اتضافت هنا اوتوماتيك ازاي لوحدها من البروبرتي اديتور. بقى اقدر اغير فيها في لونها، اخليها لون التيشيرت اخليها خطين مثلا مش خط واحد كانها ابره مزدوجه، اخليها على بعد قد ايه من تحت من ديل التيشيرت مثلا، سمك الغرزه قد ايه، المسافه ما بين كل غرزه وغرزه والتانيه. كل التفاصيل دي وتفاصيل اكتر بكتير ممكن نتحكم فيها. تمام، هنيجي هنا شايفين دي قائمة تانية اسمها الباكرينج. الباكرينج ده بيساعدنا نبين الهدوم حقيقي اكتر. ازاي بقى؟ هي بتعمل زي تجاعدات كده. يعني مثلا بصوا الجينز هنا، كلنا عارفين ان الجينز بتبقى خياطته عشان القماش تقيل شوية بيعمل التأثير ده في الخياطة،
او ممكن هستخدمها في الاستك لانه برضو بيبقى فيه تأثير التجاعيد ده شوية، او ممكن في الحتت اللي بيبقى فيها تشريب مثلا لو انا عايزة ابينها. التأثير ده ممكن يبقى خفيف، ممكن يبقى اكتره، ممكن مثلا اصور مثلا جنس من عندي واجيب الصورة بتاعته وادخلها على البرنامج عشان التأثير يبقى باين اكتر واكتر. هنتكلم على كل ده بالتفصيل برضو. يعني بصوا هنا مثلا عملت الخياطتين بعدتهم عن بعض وقلت له اعمل هنا الباكرينج او التجاعد هنا. الشكل ده طبعا لو عملته مثلا على جنس في خياطة جانبية هيبقى الجنس باين شكله حقيقي اكتر، احسن ما اسيبه كده بس واحط له خامة جنس وخلاص. اللي بعدها ده التدريج. الناس اللي شغالة في مصانع هي اللي هتهتم بالحتة دي اكتر، فلو حد مش شغال في مصنع او مش شغال باترونست مش هيستخدم المكان ده نهائي، فما تشغلوش نفسكم بيه خالص. هقول لكم هو ايه عشان يكون عندكم فكرة. لو مثلا بعمل قطعة مثلا ميديوم، اكيد مش كل الناس في السوق هتلبس نفس المقاس، لازم اغير المقاسات وانزل لارج واكس لارج وسمول وهكذا. بغير المقاسات دي وازودها بنسبة معينة على حسب جدول مقاسات كل مصنع والفئة اللي بيستهدفها. تمام، هو ده التدريج. في هنا بقى في البرنامج اوبشن بيخليه يعمل اوتو جريدنج، يعني تدريج اوتوماتيك من عند البرنامج نفسه، واقدر اعدل فيه براحتي. في امكانيه ان انا اعمل التدريج بنفسي وفي الاخر اصدر الباترون للبلوتر يطبع على طول واشتغل. دي المسطره، ودي خاصه باي خط باخده من المسطره قيس بيه اي حاجه في ال2 دي بيجيبهولي هنا، وبرده ليها اوبشنات بقدر اتحكم فيها من تحت. كان نفسي نبتدي شغل قوي من المرة دي، بس كان لازم نعرف الحاجات دي كلها عشان مش هنشرحها تاني، هنشتغل على طول. فللأسف هخلي شرح أدوات ال2D وال3D المرة الجاية مع الشغل عشان الفيديو طول مني قوي. وكنت عايزاكم بالمناسبة تقولولي بتحبوا الفيديوهات الطويلة ولا لأ، يعني تحبوا أعمل لكم كل أداة في فيديو لوحدها ترجعوا لها تاني لما تحبوا، ولا أعمل لكم الأدوات كلها في فيديو واحد تقسموها انتوا شورتس أو مقاطع براحتكم. قولولي برضه عشان نقرر سوا ايه اللي يعجبكم. كان نفسي أديكوا واجب بس هكتفي بانكم تفتحوا البرنامج وتتعودوا عليه تستكشفوه، عشان المرة الجاية ان شاء الله نبتدي نلعب بالباترونات ونشوف هتتحول لايه في 3D. تمام. اخر الفيديو اتمنى اكون قدرت اوصل لكم اللي انا عايزه اقوله وتكونوا فهمتوني. انا بحاول اشرح حتى لو حد عمره ما اتعامل مع برامج قبل كده، فاللي عارف معلومات كتير ممكن يكون في حتت بالنسبه له كانت ممله، بس انا هدفي الناس اللي متعرفش حاجه خالص حرفيا ومش عارفه تفهم منين وازاي، ولا عندها مقدره انها تاخد كورسات بمبالغ مهوله، فعشان كده بحاول اشرح بكل التفاصيل حتى الممله منها. سوري لو زهقتكم، اتمنى تكونوا كلكم بخير وكل فيديو نتعلم مع بعض اكتر واكتر. يا رب نخلص وتبقوا كلكم محترفين ان شاء الله، تبقى رحله حلوه كلنا بنعدي بيها مع بعض سوا. سوري جدا اني طولت عليكم، اشوفكم الفيديو الجاي. متنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا له لايك سبسكرايب وشير للناس اللي ممكن تكون نفسها تتعلم، تعملوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجايه بالترتيب. باي باي.